إذا نجربوا على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة بريكولينو. اليوم إن شاء الله غادي نحاولوا نصنعوا واحد الجهاز ديال الإنذار، وباش نديروا هذا الجهاز هذا فاحنا في حاجة إلى البطاريات ديال الليثيوم اللي المجموع ديالهم يكون 12 فولت، وعندنا هذا الكلاكسون ديال الدراجة النارية، مجموعة من الأسلاك، وحنا في حاجة إلى الميكرو سويتش اللي يعمل، وعندنا واحد القاطعة اللي غادي تمكننا أننا نشغلوا الجهاز ديال الإنذار وقت ما بغينا ونطفيوه في وقت ما بغيناش يخدم. إذا نبداو على بركة الله. إذا كناخدو واحد السلك غادي نربطوه بالطرف بأحد أطراف البطاريات بهذا الشكل. غادي ناخدو هذا الطرف السالب ديال البطاريات غادي نربطوه بهذا الكلاكسون. غادي ناخدو القطب الموجب ديال البطاريات غادي نربطوه بأحد أطراف الميكرو سويتش. غادي ناخدو الطرف الثاني ديال الميكرو سويتش غادي نربطوه بهذه القاطعة. ناخدو الطرف الثاني ديال القاطعة، الطرف الثاني ديال القاطعة غادي نربطوه بالكلاكسون. إذا كما كنشوفوا فالقاطعة اللي كتقطع لنا التيار الكهربائي على هاد الدارة هادي، فكنشوفوا على أنه في الموضع صفر، يعني ما كاينش التيار الكهربائي في الدارة. فبمجرد غادي ندوزو التيار الكهربائي للدارة غادي نسمعوا الكلاكسون غادي يشتغل. هذا الميكرو سويتش هذه فنظرا للازعاج فردتها للموضع صفر. هذا الميكرو سويتش الدور ديالها فملي غادي يكون الباب مسدود فهي غادي تكون الاقطاب ديالها غادي تكون مفتوحه، ما غاديش تكون كدوز التيار الكهربائي بين هاد جوج الاقطاب ديالها، وبالتالي كيكون الضو مقطوع على الكلاكسون وما كيشتغلش. فبمجرد ما كيتفتح الباب فهاد الريشه هادي كتحرر، وبالتالي الميكرو سويتش فكتسد الدارة الكهربائية وبالتالي كيشتغل لنا الكلاكسون. اذا غادي ندير واحد التجربه، غادي نشغلوا الجهاز ندوزو التيار الكهربائي للجهاز ككل، النظام ككل. اذا احنا غادي نوقفوا النظام ككل على العمل بهاد القطعه هذه. فملي كنكونوا قاطعين التيار الكهربائي على الدارة او على النظام ككل، انا كنشوفوا لان الميكرو سويتش ما تيبقى عندها حتى شي دور. فهاد النظام هذا باش ما يكونش باين مورا الباب، فاحنا غادي نحاولوا عندنا واحد الساعه حائطيه اللي هي هذه، فاحنا غادي نحاولوا نوضعوا هذا الجهاز ديال الانذار هذا في هذه الساعه الحائطيه بحيث انه ما يكونش تيبان، غادي يكونوا تيشوفوه الناس. اذا نبداو على بركه الله.
اذا فاحنا غادي نديرو المونتاج ان شاء الله. درنا واحد جوج ديال الطريفات ديال العود هنا باش يشدوا لينا الميكرو سويتش، ودرنا هذا الطرف هذا الاخر اللي غيكون ديكلونشور ديال الميكرو سويتش، وهذا المسمار هذا فدرنا هنايا علاقه اللي غنعلقوا فيه المكانه. اذا الميكرو سويتش هي هذه، هذا هو التركيب ديال الميكرو سويتش. احنا غادي نحلوا الباب. كنشوفوا على ان الريشه كتحرر، وبالتالي غادي يبدا الكلاكسون يشتغل. غادي نعاود نسد الباب، كنشوفوا على ان الريشه ديال الميكرو سويتش فهي ضغط عليها، ضغطت عليها هذه القطعه، هذه القطعه هذه، وبالتالي غادي يطفى غادي يطفى الكلاكسون. غادي نلصقوا هاد المكانه هذه، فاحنا صايبنا ليها هاد المسمار هذا باش غادي نلصقوها فيه. بهذا الشكل. اذا كما كنشوفوا فهو من الظاهر تيبان لينا على انها مكانه عاديه او ساعه حائطيه عاديه. اذا كما قلنا فالجهاز ديال الانذار فيمكن لنا نتحكموا فيه من هنا بكل سهوله، يعني نوضعوه في حاله تشغيل الموضع رقم 1 او لا يكون طافي في الموضع 0. اذا احنا كنشوفوا فان الجهاز فهو في الوضعيه ديال 0. ونحلوا الباب، كنشوفوا على انه ما كتوقع حتى شي حاجه، ما كنسمعوا والو. غادي نحاولوا نديروا هاد السويتش، هاد القاطعه الموضع رقم 1 باش نشغلوا الجهاز. غادي نشوف واش غادي يوقع دابا الا حلينا الباب. اذا نجربوا على بركه الله.